المهم هو خدام المهم معليش حاجه كنديرو واحد نيو بروجي ياك ابخي نيو بروجي كنديرو بروجي بروبرتيز باسكو على حسب ما قال لنا هو حسب ما قال لنا هو ديجا هذا فيشي. لا باش نشوف على حسب ما قالنا هو خص يكون الكوش المهم خص يكون كوش دو فيكتور هي اللي غنديرو في ديك اللعبه ديال فورما فيكتور ونديرو انيبل والراستر يكون فورما دو في جي اس 84 نديرو انيبل درنا بروبرتيز وكا مزال باش في سي ار سي غدير انيبل في فلاي سي ار سي اوكي نجيبو الاوبن ستريت ماب ديالنا عندنا تيست وهذا وكا ما بانش ليكم كيكون ديروا هنا طلع الفوق اول فايل باش طلع اول فايل واش كليك اوب سيليكسيون بون باش كنعرف انا خصني نسولي هادو تقراي لي زيكزارس ديالك عندك اوتيزي لا كوشين اوتيزي كوشين اوتيزي بوين والملتي بوليغون هما لي زابارتمون اوكي بون عندنا الاتاويل ديالنا هنايا جوست بور اورغانيزي لي شوز غنصاوب واحد الجروب غنسميوه ديفولت غيكون فيه هادشي كامل نوتر جروب غنسميوه ابارت groupe نسميوه point of interest groupe نسميوه اش تلقى عاوتاني the roads اوكي rename roads بون نقراو حاليا عندكم 10 دابا حاليا باسكو ماشي حاليا قل من 10 دابا شي 5 دابا شي 5 دابا عندكم 5 في كونترول نورمال باسكو حدنا حد وصلنا حد هنايا دابا غنكريو لي كوش بوفار المسيره زرقطوني بوين انتريست سنتر وزار فينايا بعدا باش نكريو لي رودز غنمشيو لي لاين دوبل كليكو عليها اوكي جينيرال غنزلو لتحت غنزلو لتحت غنلقى واحد الحاجه سميتها كويري بيلدر اول حاجه قلنا سي دي نبقاو بولفار المسيره غنديرو نيم لايك اول بولفار المسيره خضراء هو كاينه واحد سو on va tester نلقاو لنا دو روز في اوكي يوم في اوكي هما هذا هو بولفار المسيره خضراء خصنا نسيفيو هاد العجب اللي درنا دابا سيف اس خصنا نديرو مرشيش نور دي ماروك ممكن ما طلعتش لكم انا مرشيش نور دي ماروك دير بحال هكا تجي هنا دير مرشيش نور دي ماروك يطلع لك هنايا شوف تكليك عليه دير اوكي بون ديجا طالع هنا ما نحتاجوش مرشيش ديال ماروك باسكو قال لنا في الاخر بالكاي قالك سيدي زون ديتود غتكون في مرشيش نور دي ماروك براوز نيم غنحطوها سيدي في تيست غنسميوه كيما سما هو هكا بولفار المسيرة
ندخل في اي سويتش وسي ندخل في نعمل في اوكي. اي اوكي، هاي عندنا بولفار المسيرة ديالنا غنحطوها في رودز. ابخي يفو كلير هاد اللعيبة هادي هامية ندوب كليكو عليها باش ميبقاش لنا دير بروبريتي يطلع لك. اي نعم، لكن دوب كليك جينيرال غنزل الكويري بيلدر ياك نكليريو هاد العجب اللي درنا هنايا كيما تشوفو هنايا راه داكشي كيما كان. عندنا بوفار زرقوني نيم لايك اول بوفار الزرقوني حيت قالنا عندنا كاين جوج زرقوني هنايا سوف غنديرو الانترسيكسيون ديال جوج اور نيم لايك زرقوني جوج مرات. زرقون محمد زرقون زرقون. لايك محمد الزرقاني نتستيو الناس بعد اللي روز سو اوكي اند اوكي ندو غوصل كاع ديال الجبل اللي درنا دابا سيف از نديرو بحال هكا نديرو هكا. شكرا هكا بروز نحطوه نديرو سي منساوش مرشيش نور دي ماروك اي كليك اوكي خيصة نحطو هاد العجب هنايا و غنكليريو هاد الشي درنا في الليل. دونك كويري بلدر فاق كلير اوكي اوكي سو نحيدو باش ميبانوش لنا ليلين الاخرين. عندنا هو الزرقطاني وهو بولفار المسيرة خصنا نبينو لون ستيكيو الاتاويت مازال باقي صافي ستيكيو كنستيكيو دابا. عندنا سيف بون خليه كيما بغيت خليه زيد ليه شويه في الغلط بخي زيد ليه لابيل شو لابيل شيكا نيم اوكي شي طلعنا بولفار زرقطاني او اش سميتو المهم السكينه الاتاوي في لا ميم شوز بور بولفار المسيرة ستيل بون لابيل شو لابيل نديرو بحال هكا نيم اي كليك اوكي فوا مسيرة خضرا. بون بغينا نشوفو لي بوان بغينا نشوفو والو حاليا عندنا لي دو بولفار. بقى قالك سيدي سيدي توين سنتر وزارة سو عندنا توين سنتر ندخل البوان باسكو سي دي باتيمون سنلقاهم بوان نمشيو عاوتاني كي ديما كويري بيلدر نيم لايك اول عندنا توين سنتر هو تيستيو كي ديما لقينا واحد كاينه واحد اوكي لا ميم شوز سيف از بروز توين سنتر سيف مرشيش نور دي ماروك كي ديما اي اوكي توين سنتر يا حطوه في بوان اوف انترست. ابخي قالك زارا نديرو بحال هكا كي ديما كويري بيلدر لعيبيتيكات كلير نيم طاي اول زارا ايوا نتيستيو بقى واحد سوا نديرو اوكي كي ديما نديرو هكا عاوتاني كي ديما سيف از بروز زارا مرشيش نور دي ماروك اي اوكي هاي عندنا زارا عندنا توين سنتر. دابا حاليا عندكم 10 دابا كاين 10 دابا مبروك عليكم فاليديتو كونترول صافي سالي اوكي كي ديما نستيكيو الاتاويت برك الصوت المسكه كيتسمع
ها هو الصوت ديال الناس غادي تسمع. ديالي انا ياك تي. ما يعجبكش تسمع لا ماشي غادي تسمع صافي انا. غتسمعي راسك. هي البنه ديالها طيب لاي اوكي. ها هي زهرة، هي هادي زهرة وتمين ندير نفس الطريقة. ملي تقدر تبدل السيل، تبدل اللون، تبدل داكشي اللي بغيتي راك عارف. لابيل نديرو توين سنتر، هادشي كامل جوست باش حنا غنديرو البي دي اف باش يبان في البي دي اف. تقدر تكبر هادشي، تكبر البوليس، المهم داكشي دير راسك بون. عندنا سميتو عندنا هادشي. نرجعو للكونترول ديالنا. سالينا البارتي الاولى، دابا البارتي الثانيه. نشوف ان ابارتمون كارتي معارف بور لي كليون دون لي كريتير. دابا خصنا نلقاو لي كريتير هادو كاملين، نديرو الانترسيكسيون ديالهم باش تلقاو لي زابارتمون كاينين كارتي معارف. هادي اول حاجه. الوغ واش غنديرو بالاولى؟ غنبداو بزهره. خصنا نلقاو ان بافور ديال زهره ديال 200 متر. الوغ واش غنديرو نمشيو للفيكتور جيو بروسيسين تولز اند فيكس ديستانس بافر. نختارو اللاير ديالنا. عندنا زهره حنايا، قالك اسيدي الديستانس هي 100 200 200 وي تبارك الله عليك. 200 بون سيغمون سي جوست ها لا ماشي 17 سي جوست كيفاش غيبان هذاك البافر. فهمتي على حساب درتي واحد غيبان مربع، درتي كل ما يكون درتي نوبه قليل شي كل ما كيكون قليل، كاين كبير بزاف، كيكون مقمقم. كيكون بزاف المهم ماشي هذا ما عندهاش علاقه، سي جوست ديروها ما ديروهاش بحال هادشي جوست بور لا بوتي وصافي. شا كانت عندنا واحد كان يطلع مربع. عندنا البافر ديالنا. الوغ فا كريي ان اوتر جروب ونسميو ليه اش وكريي ان اوتر جروب ونسميو بافرز. غنحطو فيه البافر ديالنا. البافر ديالنا غنسميوه بيان سور باش يبان رينيم صار ياك سي بون. قالك توين سنتر نو ميم شوز. ماشي مشكل سيليكسيون لي باسكو غتسيليكسيون ديال البافر. مازال دابا توين سنتر ما عندك ماشي خد سيليكسيوني في زهره ولا في اي ما بغيتي، باسكو هنا غتختار اللاير ديالك ما عندها حتى علاقه بسيليكسيوني في الاول. سوا نرجعو هنا كي ديما عندنا 300 نجيو بحال هكا نديرو هكا نديرو 300. غنشوفو نورمالمون نجربو السيغمون 5 ولا 6 ولا 5 باش نشوفو با ديفيرونس، جوست ديفيرونس ديال الشكل. شي ولا طلع داك الشي معربز عنده حتى علاقة بحال ماشي بحال واش يزيد رينيم ميرد رينيم. اش غنديرو فيه؟ ديال توين. خلاص سي بون توين. عندنا هاد اللعيبات هادو. اش خصنا نديرو دابا؟ خصنا نديرو الانترسيكسيون ديالهم بجوج. مي دابا وفات خصنا نديرو الانترسيكسيون ديال كاع لي بافر اللي غنلقاو في هادشي كامل. غنتسلى في ندير هادو ندير الانترسيكسيون. وي مي خصك دير الانترسيكسيون ديال هاد خصك دير شو كيختار كيقضي على جوج. فهمتي يعني تبدا بجوج انت غادا. سو غنبداو بهاد العجب هذا. عندنا زهرة وهذا. الوغ شنو نديرو فيكتور جيو بروسيسين انترسيكسيون. نختارو البافر توين اي بافر زهرة. هنا بافر زهرة هاهي فوالا اي اون كليك اوكي. واش قلبناهم بحال يطلع لنا ديال الانترسيكسيون ديالهم كما كتشوفوا. سو غنديرو ان اوتر جروب غنسميو لي زانترسيكسيون انترسيك. تحطو بوحدو هنايا وغتحط فيه هاد الانترسيكسيون اللي غطوني ميم في الاخر في الشجره. حيد ماشي مشكل حيد هذا باش يبان. انترسيكسيون بون ندير تي تيري زهر. بون زهرة اي تي توين باش تبان. ابخي شنو قالك اسيدي نعمس الفيديو واخا خدام مازال خدام بيتي. قالك لي ديستانس doit être une distance de 100 mètres à la fois de boulevard Zarqani et boulevard المسيرة. boulevard Zarqani et المسيرة. boulevard Zarqani et المسيرة. الوغ نديرو بحال هكا عشان كي ديما فيكتور
جيو بروسيسين فيكس ديستانس بافر. غنمشيو فينايا الزرقطوني والمسيرة. بولفار المسيرة ديستانس 200 متر الزرقطوني 100 متر وفي اوكي. طلعنا هادي هاد البافر غيمشي لنا البافر ياك. عشان غنديرو فيكتور جيو بروسيسين ديستانس بافر غنختارو عاوتاني مسيرة. فين مسيرة. يلا درت المسيرة انا هذاك المسيرة درت المسيرة الزرقطوني. اش كنت درت الزرقطوني طلعت لي انا طلعت لي انا طلعتش لي انا الزرقطوني اي 200 متر اون في اوكي. بون فوالا غادي ندير الزرقطوني غنديرو بحال هكا الوان كتضر في العينين لا ماشي مشكل. عفار لا الزرقطوني غنلوح هنايا وبوفار مسيرة. عندنا الاتاويت هنايا. بون عندنا الانترسيكسيون ديالنا قالك اسيدي غنديرو الانترسيكسيون ديالهم بجوج. سو ندير واحد فيكتور هنايا جو بروسيسين انترسيكسيون بافر مسيرة اي بافر الزرقطوني ياك في اوكي. يطلع لنا هاد الانترسيكسيون نسميوها انترسيكسيون ريسبون. اللي سماه الزرقطوني باش منفوش تاني. راه ما نتالفش انا حافظ تصواري. سماه هاد منين زاد. خالد الزرقطوني اي مسيرة صافي بون. ابخي نديرو انترسيكسيون نديرهم بجوج باش مبقاوش كل مرة نديرو فيكتور جيو بروسيسين انترسيكسيون على الانترسيكسيون ندير زي تي انترسيكسيون ندير زرقطوني والاتاويت في اوكي. هادي الانترسيكسيون هادشي ما عندنا ما نديرو بيه. نسميوها انترسيكسيون اي قالك السيدي يدوى يتر 260 متر 70 متر لهو يجي ابن هلال. والله ما عندناش لهو ابن هلال اون فوالا شيرشي رينيم. اش من رينيم دوبل كليك على ماب لاين جنرال كي ديما عاوتاني كويري بيلدر نيم لايك سامبل غي ابن الهلال. ابن الهلال الأخضر فين ابن الهلال شتا غي فين نزل ولكن لتحت. وايت غي ابن الهلال. الله رحت ميرد ما كنتش باينه كامل. غي ابن الهلال غير ابن الهلال ياتي غير ابن الهلال اون تيست لقيناها غنديرو اوكي وغنديرو اوكي. الوغ الا بيناها طلعنا هي هادي غير ابن الهلال. نديرو بحال هكا غنديرو سيف از كي ديما براوز غنكتبو غير ابن الهلال. بون كوبي هو كما كان عندنا ابن الهلال في ريسبكتي ولا مابقاوش ليسباس. لا نوطاسيون صافي كيما الاول كيما هادي كار. المهم ماشي نوردي ماروك متساوش اي اوكي. نحطوها فاش فروكس غير ابن الهلال. ابن الهلال كي ديما نديرو بحال هكا رينيم ستيكي واو يساويش ولا اللي بغيتو. لا ماشي رينيم غندخلو ليها ندخلو ليها ستيل لابيل. بون لابيل ندير شو لابيل نيم بحال هكا نيم شبالنا غير ابن الهلال. ابخي اون فا كوا اون فوا دوبل كليك على هادشي اي اون فا كليري notre query builder. Clear. Ok. Et ok.
حيت جبت لي باين قالك سيدي واحد 200 متر ديال 270 متر ديال الغيوم من الهلال. حاجه انا غنديرو ان بافر، عندنا فيكتور جيومتري تول بروسيسين فيكس ديستانس بافر. عندنا غيوم من الهلال، غيوم من الهلال 270 متر. On va faire un OK. On doit la rename. C'est un buffer. كنتيش لهم السيف ودوك تخرب. لا حطها في بافر كي ديما. الوغ عندنا البافر غندير واحد الانترسيكسيون ما بين اش و اش، ما بين البافر والانترسيكسيون برايم. عندنا نديرو ثاني فيكتور intersection entre buffer ibn al-hilal et intersection prime. اوكي هادي هي الانترسيكسيون اللي بغينا حنايا. سو غنزلوها في انترسيكسيون، نحيدو بافر ibn al-hilal اللي نديرو به، ونحيدو الانترسيكسيون برايم. هادي هي الانترسيكسيون اللي كنقلبو عليها، غنسميوها رينيم، سميوها برايم بيس. هذا انترسيكسيون برايم بيس. الوغ دابا خصنا نقلبو على لا سيرفاس، باسكو قالك هنايا سيدي قالك لي زابارتمون اللي عندهم اون سيرفاس ديال 100 متر كاري اي بلوس. الوغ شنو نديرو؟ غنمشيو بعدا اول حاجه خصنا نلقاو لي زابارتمون، نديرو واحد دوبل كليك على هاد الجبه هذا كويري بيلدر. on va faire select building like or عندنا appartements. on va tester لقينا واحد 272 faire OK et OK. غنبينوهم هادو هما لي زابارتمون ديالنا. غندير واحد السيف عاوتاني سيف از ابارت هاك مارشيش نور دي ماروك كي ديما. هادشي معنى نديرو بيه، ننزل نحطها في ابارت. ابخي اش غنديرو بحال هكا باش نحسبو لا سيرفاس. غنمشيو لهكا تقدر طلع لكم هادي. الوغ كليكو على هادي باش ترجع هنا باش متخلع نايم. غنسميوها سيرفاس، بعدا ندير كومونتير ديسيمال باسكو سيرفاس تقدر تبدل لينت ميمش 3 ميمش. اوكي سو غنمشيو للكالكولاتريس ابديت اكزيستنت فيلد، نختارو السيرفاس ديالنا. هيا السيرفاس ديالنا نديرو جيومتري، جيومتري هنا ونختارو دولار اريا ونكليك اوكي. الا جينا هنا على اليمين غنلقاو لي سيرفاس ديالنا تحسبو. الوغ مازال السيرفاس دي زابورتون. الوغ on va save, on va canceller سالينا. ابخي عاوتاني غنديرو نفس البلان، نديرو دوبل كليك. خصنا نلقاو زابارتمون اللي فيهم 100 متر الفوق. كويري بيلدر غنديرو نقلبو على هنا سيرفاس كبر او تساوي 100 et on teste. تقريبا كلهم فيهم اكثر من 100 متر كاري. نديرو اوكي اي نديرو واحد الانترسيكسيون ما بين هذا وهذاك. برايم نديرو واحد فيكتور جيو بروسيسين intersection entre appart et le prime bis. اوكي هادو هما لي زابارتمون اللي بغينا. اش كاين هادي كبر منا، خصنا نزلوها ديال التحت باش يبان لنا. ايوا نديرو رينيم فينال intersection finale لي زابارت فينال ولا فهمتي لي زابارت فولو ولا فاينل. اوكي هادو هما لي زابارتمون نقلبو عليهم من الاخر. بخي هادشي كامل كيقول لك جينيري واحد البي دي اف. غندير بروجي وغدير كومبوزر مان هي ديك نيو برينت كومبوزر. غتسميه بون كونترول ولا بي دي اف المهم سميه بي جي. غتجي هنايا نيو لاير
سيليكسيون ديال نجي على هاد اليوم غاش اجوتي اون ليجوند باسكو خاصنا ضروري اون ليجوند. هاهي لا ليجوند ديالنا ماشي حيت باسكو كنا دايرين الدواسه بدا كيبان لنا الدواسه ديالنا كيبان لنا بخي سي بون كتحرك داكشي ديالك ياك كتاجوتي ان تيتر كتجي هنا فونت كتبدل نسبين اوكي كدير التيتر اللي بغيتي براسك ديك الساعه ياك كدير كومبوزر export as PDF. عندنا في تيست سميت كونترول مان فهمت سي بون عندنا البي دي اف ديالنا الدوسي ديالنا كوجيس تيست عندنا البي دي اف ديالنا هو تيست بون بي دي اف الريزلت فينا